السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو في تمام الصحه والعافيه، وفي قلبها شي حاجه الله يعطيها ليها، واللي كتمنى شي حاجه الله يحققها ليها ان شاء الله باذن الله. فيديو جديد ونهار جديد، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. واللي اول مره شافت القناه ديالي، معك حسناء حبيبتي من قناه ساندي حسنه. ما تبخليش عليا، الله يجازيك بخير. الى عجبتك اكيد القناه بالضغط على الزر الاحمر ابوني، وتفعلي حبيبتي الجرس باش يوصلك اي جديد ان شاء الله. ومرحبا بالناس الجداد، مرحبا والف مرحبا بدار داركم. وكذلك البنات اللي معايا من البدايه ديال القناه، مرحبا بكم. وشكرا على الدعم ديالكم ان شاء الله، ويد في ايد حتى نوصلوا ان شاء الله لقدام، وتكبر قناتي وقناتكم حبيباتي. الصباح هذا اصبحنا واصبح الملك لله. كيف ما كتشوفوا حبيباتي، حاولت هكا رتبت الشاي هكا في العلبه الصراحه باش يبقى هكا قريب ليا. بالنسبه لهذاك الاتاي ديال سلطان صراحه غزال البنات، لا بالنسبه لهذيك ديال ليلى سعيده يعني كتشربوه قبل النعاس، كيكالمي شي شويه وكيخليك انك تسترخاي باش تنسي. والاخر بعد المرات البنات فاش كناكلوا شي حاجه كتكون شي شويه ثقيله، كتكون بحال حرقه المعده، فاش كنشربوا حبيباتي صراحه كينفعني بزاف بزاف. كليتي حبيبه؟ كليتي؟ يلا باسي. سمحوا لي حبيباتي، جاوبت بنتي سبحان الله، غير كنبدا ندير في الاوديو كتجي البنوته ديالي الله يحفظها ليا ويخلي لكم وليداتكم. المهم حبيباتي، ان شاء الله الفيديو ديال اليوم عباره عن روتين غادي نشاركه معكم ان شاء الله من الصباح حتى العشيه، بلا زواق وهادشي اللي كاين. بما انكم كيعجبوكم هاد الروتينات، كنحاول هكا نكثر لكم منهم. يلا حبيباتي، اللي عندها شي حاجه تقضيها تنوض. وكنتمنى انكم فاش تكونوا فيكم واحد شويه ديال الخمول، ديري حبيبتي الفيديو ديالي ونوضي ان شاء الله، شمري على كتيفاتك وجمعي هكا الدار ان شاء الله. بغيت غير نصحكم حبيباتي، فاش يعني تنوضوا مع وليداتكم ما ترجعوش تنعسوا. هذا الشيء يعني اللي غادي يخلي ان شاء الله النهار ديالكم غادي يدوز بخير، وغادي يدوز اون فورم، وما غاديش تستريساو. انا يعني فقت الصباح فطرت بنتي صراحه، ما صورتش معكم البنات هذا الويكاند، صورت معكم هذا الفيديو راه النهار بنهارو. غير هو الجوله والمشتريات البنات، الجوله عند السيد اللي غادي تشوفوه والمشتريات راه كانت البارح، يعني صورتها البارح الاحد. ولكن الروتين راه اليوم، يعني هاد الشقا وهاد الغدا وداكشي اللي انا وجدت راه اليوم يعني في الصباح. اما بالنسبه للجوله البنات راني ديجا صورت معاكم البارح، هادشي اللي كاين. مهم حبيباتي، كيف ما كتشوفوا اول حاجه اللي غادي نقدر ننصحكم بها، كيف ما غنبقى نقولها، تقولي حسنا دائما كتبقاي تعاودي لنا نفس الجمله، حيت حبيبتي كنعاود نذكر ونعاود نذكر. وبما انهم كيلتحقوا بيا بنات جدادين في القناه، مرحبا بكم حبيبتي. باش تكوني هانيه حبيبتي وتصبحي اون فورم، غتبيتي حبيبتي المطبخ ديالك نقي، وكذلك البيت اللي كتاكلوا فيه يعني نقي، كتخليو غير الغرفه ديالكم والغرفه ديال وليداتكم حيت كتكونوا ناعسين فيهم. وحبذا حبيبتي لو انك توجدي اي حاجه غادي تقدميها الصباح في الفطور او الحويجات ديال وليداتك حتى هما بالليل باش تصبحي مرتاحه. وتاني حاجه، فاش تفيقي في الصباح فطري وليداتك وصيفطيهم المدرسه، وما فيها باس. الا كنتي كتقدري تفطري في الصباح فطري، الا ما كانش كتقدري هكا اين فوا تحلي عينك تفطري، ما فيها باس حبيبتي. تنصبي الغدا ديالك هو الاول. هادشي اللي كندير البنات، انني فاش كنوض كنفطر بنتي، كنكون ديجا بالليل جابده اشنو غادي نطيب الغد ليه، كنصب هذاك الغدا اللي انا ديجا غادي نطيب، وعاده كنخليها البنات يعني كنخليه يطيب، اولا كنخلي الحاجه الا كانت غترقد كترقد. وكندوز حبيبتي كنجمع الدار باش ان شاء الله فاش تجي بنتي مع 12 هي وباباها يلقاو الغدا واجد. كيف ما كتشوفوا درت غديوه بسيطه خفيفه، درت شي شويه الصوصيص شويه كبيده وداكشي، ودرت كذلك شويه المحمصه حيت كتحماق عليها بنتي، سلقتها هي والخضيره وهكا شويه الجزر والبطاطس. وكذلك درت سالاد يعني ساهله، يعني المعتمده عندنا حنا تقريبا المغاربه كاملين، اللي فيها شويه الخيار
وشويه ديال الطماطم. وغير بغيت البنات نشارك معكم هذا الكالامار اللي كيجي معلب فيه واحد الصلصه اللي كتجي رائعه. زدتو صراحه اول مره غادي نجربو، ضفتو لهاديك المحيمصه اللي بالخضره، جات غزاله يا البنات، جات بنينه بنينه بنينه، شهوه منها. نورمالمون انا كنت غندير غير هذيك المحيمصه، سلقتها هي وديك الخضيره، كنت غندير معاها الطون وغادا نحبس، ولكن فكرت عندي هذاك راه فيه صوص طوماطه البنات، هو اللي خلى لي داك المحمصه. وريته لكم باش تسكرينيوه. واللي بغاتو ماشي دائما البنات، كنعاود ناكد ان داكشي اللي كنوريكم المعلب ماشي دائما. وهنايا دزت نجاوبكم على هاد لي زار البنات اللي كنت قلت لكم راني صبنتو، وفاش غادي نشف راني غنوريكم واش غادي يبهات ولا لا. كيف ما كتشوفوا حبيباتي تبارك الله صدق غزال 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 غزال. داكشي علاش مشيت البارح يعني واخا وريتكم لي زار اليوم، حيت ديجا البنات فاش نشف داك النهار عجبني ومشيت عند السيد وخديت من عنده الرقم ديالو، ووريتكم البلاصه بالضبط فين كاين البنات. وكذلك هذا اللي ديجا انا مفرشه راه حتى هو من عنده، واللي مازال ما عرفاتش هادو البنات راهم ب50 درهم. وصدقوا لي غزالين، واخا انني صبنته يعني ساعه المكانه في غساله الملابس ودرت فيه درجه الماء 30 درجه يعني السخونيه، والحمد لله بقى لونه هو لونه البنات. غنصحكم به وغنديكم عنده ان شاء الله في هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تمشيو حتى نتوما تبرعوا راسكم وتبرعوا وليداتكم بهاد لي زور الغزالين. ودابا غادا ندوز حبيباتي نشارك معكم واحد الكوكيز اللي كنبصم عليه بالعشرة، غادي نتحمقوا عليه نتوما وليداتكم، وغادي يولي معتمد عندكم، اللي فيه 300 غرام ديال الشوفان. يعني الشوفان اللي كيكون هكا وريقات رقاقين. كديروا حبيبتي واحد الكاس ديال الدقيق، كديري حبيبتي تقريبا كاس لاروب ديال الزيت، يعني كاس مع مرش ديال الزيت، واحد الخنيشه ديال السكر فاني، عندكم تقريبا واحد نص كاس د الماء. وكذلك انا تما درت غير نص كاس ديال السكر الاسمر. نتوما يمكن لكم ديروا السكر سنيده العادي، انا غير حيت متوفر عندي درتو يعني باش يجي شي شويه صحي اولا صحي نيت. وبالنسبه للسكر حبيباتي كتضيفوا السكر على حسب الذوق. انا هنا راني درتو شي شويه ناقص، حاولت انني نقص من السكر، درت نص كاس ديال السكر. انت حبيبتي الا كتبغي الحلاوه غديري كاس ديال السكر. اول حاجه حبيبتي غادي ديري ديك 300 غرام ديال الشوفان. ما شاء الله دابا الشوفان راه متواجد ورخيص. انا كناخذ العلبه من عند المحلات ديال 5 دراهم، كيديروا لها 10 دراهم، فيها تقريبا علين كيلو، وزوينه يا البنات. كيتباع حتى في عند الهري والعطار، يعني رخيص. كديروا ديك 300 غرام ديال الشوفان اللي هي زلافه كبيره، زلافه كبيره ديال الشوفان. غادا تضيفوا عليها ديك الكاس ديال العنبه ديال الدقيق الابيض، وغادا تضيفوا عليها حبيبتي كاس لاروب ديال الزيت، يعني كاس مع مرش ديال الزيت. وغادي تبسبسوا هذاك الدقيق وداك الشوفان مزيان. وكذلك حبيبتي تضيفوا حتى السنيده راني نسيتها، كتضيفوها مع داك الشوفان والدقيق. ودابا في الاخر فاش كتبسبسوها مزيان بداك الزيت غادا تضيفي حبيبتي الكركاع، اللوز، اللي عندك اي حاجه متوفره عندك كتضيفيها. وكذلك انا هنا كنحاول نوريكم الشوكولات هكا حبيبات. بالنسبه لهذا انا درت هذا البنات ما كنديروش ديما، غير متوفر عندي. هذا خديته من اسواق السلام بشي 6 دراهم، راه كنظن كاين حتى في مرجان. هذاك البرتقال معسل مغلف بالشوكولات، صراحه حتى هو كيعطي نكهه. الا ما كانش حبيبتي انا ماشي دائما كندير غير الشوكولات حبيبات، اولا الشوكولاته هكا كيكون عندي، وكنقطعو هكا طريفات صغارين. وكتعجنوا بالماء تقريبا، كديروا واحد نص كاس ديال الماء، كتعجنوا وكتخلي واحد الخمسة حتى ل10 ديال الدقائق كيرتاح عاد باش كتكوروه. بالنسبه اللي غتقولي يا حبيبتي حسنا حنا ما عندناش المكسرات، راه ما فيها باس حبيبتي، غتمشي غير عند اللي كيبيع القلاي ديال الزريعه، غادي تاخدي واحد 2 دراهم ديال اللوز، غتاخدي واحد درهم ديال الشكلاط، غادي تاخدي واحد 2 دراهم ديال الكاوكاو اولا ديال الاكاجو اولا ديال البيستاش اولا ديال الكركاع. يعني يا حبيبتي راه حتى شي حاجه ما نقولوا غاليه، راه 2 دراهم فيها الكفايه. يعني هنايا غتعتمدي كاع واحد 7 دراهم ديال المكسرات يخلطها لك السيد ديال الزريعه اولا العطار، راه ما فيها باس حبيبتي. ومنها تعطي تقيوتات لوليداتك. هادشي اللي كاين. وباش يكون الكوكيز ديالنا صحي، الا بغيتي ديري حتى الزبيبه حبيبتي راه كديريه، الاساسي هو الشوفان والدقيق والسنيده والزيت
والسكر فاني، هذا هو الاساسي. والشي الاخر حبيبتي كتضيفي اللي بغيتي، الكوكيز يعني اللي حبيتي حبيبتي تضيفيه فيه. صافي بعد ما خليته 5 دقائق حتى ل 10 دقائق وهو كيرتاح، غادي تاخديه غادي تشكلي به، غتبداي تفزكي يدك عاد باش تشكلي معايا الكوكيز. ضروري تفزكي يدك وتضغطي عليه كي يجي رقيق. حاولي حبيبتي توركي عليه باش يجي رقيق، باش يجيك مقرمش. وكنعاود ناكد راه كيجي زوين. وكتسخني حبيبتي الفران على درجه 180. الا عندك فران ديال الغاز شوفي انت حبيبتي والدرجه اللي كطيبي فيها، وكتشعلي حبيبتي من الفوق ومن التحت وكتدخليه يطيب. راه دغيا كيطيب، ضروري تشعلي من الفوق ومن التحت وتخليه حتى وكان كيتحمر. وديك الساعه تزوليه حتى يبرد وعاد باش تقدميه. كيف ما كتشوفوا البنات بعد ما وجدت الكوكيز كيجي على هذا الشكل. شوفوا كيفاش كيجي واعر البنات، كيجي خطير بزاف بزاف. شوفوا ليا التقرميشه، شوفوا ليا واعر البنات واعر. كنتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا الخبار، غيحمقوا عليه وليداتكم بزاف بزاف بزاف. هانتوما البنات بغيت غير نوريكم، شوفوا والتقرميشه ديالو هانتوما بلاتي نعضوا. واعر البنات والله الا خطير واعر. كنتمنى انكم تجربوه. المهم انا نوريكم دابا كيفاش كنحتفظ به. بالنسبه للبنات الطريقه ديال الاحتفاظ به، كناخذ هكا قريعه كيف ما كتشوفوا كتكون ديال الزاج. انا اي حاجه هكا كنبغيها تبقى مقرمشه ليا كنديرها البنات في قرعه ديال الزاج. غادي تاخذوا واحد القريعه ديال الزاج. انا عندي هذه راه ديجا شاركتها معكم، خديتها ب 15 درهم وزعودت البنات زدت منهم 2 اخرين. هادو البنات صافي. وكنبدا راه كيبقى لكم البنات حتى ل 15 يوم. غير جربوها البنات والله الا عرفتي جا راجلي دابا دا منه بزاف، عاود رجع وكليت منه انا وبنتي. ودابا ان شاء الله حبيباتي غادا ندوز نوريكم السيد اللي كيبيع لي زور ب50 درهم، اللي كتسولوني مرارا وتكرارا حسنا ورينا السيد. انا البنات غادي نوريه لكم. غتمشيو للبرنوصي غتسولوا على المسجد ديال طارق، راه معروف هذا المسجد البنات. غتسولوا على مسجد طارق حدا داك الباب ديال الكرياج جهه القيصريه ديال الجوطيه. غادي تبان لكم واحد الكابيني دونطيغ، راه هي البنات كنحاول نعت لكم عياده الاسنان، راه هي تما. غادي تبان لكم مقابله مع مسجد طارق. الزنقه الاولى الزنقه الثانيه راه كاين تما يا البنات حدا صيدليه صابرين. كنعاود ناكد عياده الاسنان ديال عياده الاسنان كتمشيو عليها نيشان. هذا راه المسجد ديال طارق. كنحاول نوريكم من حدا الكرياج حدا صحاب الحوايج مقابله معاهم هذاك الكابيني يعني عياده الاسنان. غتمشي نيشان الزنقه الاولى. الزنقه الثانيه غادي تسولي على صيدليه صابرين، راه معروفه. هو راه كيحط حداها البنات حدا داك العطاره اللي تما، راه هو البنات راه معروف كيحط حدا واحد الكروسه كتبيع الكلاص. يعني دائما واحد الكروسه كيبيعوا هذاك الكلاص اللي كيكون في الكروسات، راه كاين تما البنات. راه عنده الاشكال والانواع كلشي ب50 درهم. كيف ما كتشوفوا البنات راه كان هنا ظلم الحال، واخا صورت لكم ما بانوش الالوان. وراه كان عنده بزاف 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 بزاف. وحتى كتسرح الحاجه عاده باش كتبان ما تشوفوش الحاجه محطوطه فحال هكا. وراه كانوا عنده البنات الاشكال غير عامر. العيالات كيعزلوا ما يمكنش انا غدا نبدا نصور في العيالات. وعنده حتى هاد الميطات اللي ديجا كنتو كتسولوني عليهم في الفصل الشتاء اللي فات، وان شاء الله راه غتشوفوهم معايا فاش كيبدا يبرد الحال. عندي فيهم حتى هما اللوينات سميتهم الميطه ديال الفراكه، دير ليها 130 درهم. وراه كبارين البنات، فيها 2 مخدات وكتجي في التفريشه رائعه مع الفورير. وحمقني البنات راه اللوينات كاينين. وهذاك اللوين حتى جيت دابا كنشوف معكم الفيديو وقلت ما عرفتش كيفاش تنسيتو هاد اللوين اللي غادا نحط عليه دابا يدي.
واعر البنات، غير الليل واعر، اللوين ديالو كيحمق صراحه عجبوني. غير سيروا عنده البنات، وغنخلي لكم ها هي النمره هي اللي كاينه هنا، سميتو الاخ عبد الله، راه الله يعمرها دار، ماشي اشاره البنات، غير مادام انهم عجبوكم كنحاول نشاركهم معكم وخلاص البنات، غير سيروا عنده ولا اتصلوا به. ودابا حبيباتي ان شاء الله بغيت نشارك معكم واش الشرايط اللي خديت من عند السيد. غير هو اللي بغيت نقول لكم البنات، حيت كيجيوني تعاليق حسنا مازال ما مشيتيش عند السيد اللي كنتي خديتو من عنده داك البلاطويات وداك الشيء. راني مشيت عنده البنات دابا زعما هاد العشيه، ولكن راني لقيت داك السلعه كامله اللي كنت خديت من عنده، ما بقات عنده حتى شي حاجه. داكشي علاش البنات راني ان شاء الله باذن الله عطاني النمره ديالو، نهار غادي يجيب ان شاء الله الجديد راه ضروري غادا نمشي وغادا نصوروا معكم. راه البنات راه حتى شي حاجه ماني ناسياها ان شاء الله باذن الله. المهم دابا غادا ندوز نشارك معكم اشنو خديت. اول حاجه بالنسبه لي زار البنات اللي كنت بلاتي، غنحل لي زار ونكمل معكم باش ما تبقاوش تسمعوا الطق طق طق. بالنسبه للبنات لي زار اللي خديت دابا هو هذا، شوفوا لي الشكل، شوفوا لي. غير هو البنات راه في النوار، غير حيت الليل والظلام يعني واخا مشى على الاضاءه ما بيناتوش على حقو طريقو، كيجي البنات على هذا الشكل. بغيتي نبعد باش تشوفوه، غزال غزال البنات والله الا غزال. والصفيفر على وديت راكم عارفين عندي الغرفه النوم في المطار، داكشي علاش خديت في هذا اللوين. وراه كانوا عنده البنات اللوينات غزالين، يعني اللي عندها هكا غرفه النوم في الكري اولا البلو مارين، في البيج، في الابيض، راه كاينين اللوينات اللي غادي يجيوكم غزالين غزالين البنات بزاف. كيف ما كتشوفوا راه الثوب ديالو غزال، وان شاء الله فاش غنفرشو غادي يبان لكم الشكل ديالو كيفاش غادي يجي. الحاجه فاش كتكون هكا محطوطه ما كتبانش البنات على حق وطريقه. هادو البنات راه جوج مخيدات ومعاهم لي زار ديالهم. وكنعاود البنات ناكد لكم 50 درهم وتاخدي منه غير واحد 3 وتبدلي بهم، راه فعلا غزال غزال ورطيطب وزويون زويون البنات، زوين بزاف بزاف. ان شاء الله انا فاش غادي نفرشو في غرفه النوم ان شاء الله، راه ضروري نتوما عارفيني دابا البنات اللي معايا في القناه راه عارفيني انني مره كنحاول هكا نبدلو داكشي، وكنحاول البنات نجيب لكم الهميزات، حيت فعلا كيستحق انني نشاركو معكم. ماشي اشهار وماشي ما كنخلصش البنات ولا شي حاجه، وانما غير فاش كتبان ليا شي همزه راني كنشاركها معكم باش حتى نتوما حبيباتي ان شاء الله تستافدوا، وتنتوما ان شاء الله تولوا داركم بحوايج بساطين ورخاصين. وبالنسبه لهذا البنات غير حطيته هنا باش نوريه لكم. هادو راه هما اللي كنت البنات خديت لغرفه النوم ديال بنتي من عنده، نيت من عند نفس السيد كنت ديتهم البنات عند امينه، ودابا مشيت عندها خديتهم. كانت قسمتو لي على يعني على جوج، راه حيت كبير اللي عندها الناموسيه ديال هكا جوج الناموسيات راه تقسميها حبيبتي راه يجي لك زوين. هذا راه ديال بيت بنتي ان شاء الله، حتى هو فاش غادي نخمل ليها عاوتاني الغرفه ديالها وغادي نفرشوا ليها راه حتى هو غادي نشاركو معكم. وهذا الشيء اللي كاين حبيباتي، وان شاء الله دابا نوريكم هذه البنات ما خديتهاش من البرنوسي، هذه خديتها من عند واحد السيد هنايا في اناسي، وتا هو ان شاء الله غادي نديكم عنده، حيت فعلا تا هو كيستحق انني نشاركو معكم. تا هو كيجيب داكشي زوين يا البنات وكيصاوب الثمن مناسب. هذه البنات خديتها من عنده ب 80 درهم. بغيتي من بعد باش تبان لكم ان شاء الله غادي ندير تغييرات، وانا دابا باقا غير كنجمع داكشي اللي ان شاء الله غادي ندير فيه التغييرات. شوفوا يا البنات كيفاش كتجي، بلاتي نحضر لكم. شوفوا البنات كيفاش كتجي، وكنعاود ناكد دابا حيت الظلام ما عطيهاش حقها، يعني واخا الاضاءه ما جاتش زوينه. شوفوا لي يا البنات شحال فنيونه، 80 درهم وراه كبيره وراه مازالين عنده البنات مازالين عنده. وان شاء الله باذن الله غادا نرجع ناخذ عاوتاني وحده اخرى. صراحه كان هذاك الشيء اللي بقى عندي د الفلوس هو اللي خديت به. شوفوا لي يا البنات، بغيت نقربها لكم. شوفوا لي كيفاش دايره، شوفوا لي يا البنات كيفاش دايره، فنه واعره صراحه، كتحمق. وان شاء الله فاش غادي ندير التغييرات راني غادا نوريهم لكم. وبالنسبه للبنات اللي كيقولوا لي حسنا الجوله في الدار قبل ما ديري التغييرات، ان شاء الله نحاول الفيديو الماجي ندير لكم جوله في الدار كامله ان شاء الله باذن الله قبل التغيير.
واكيد غادي نشارك معكم حتى التغييرات اللي ان شاء الله غادا ندير. كنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من لي لايك، ولا اول مره شافت القناه يلا حبيبتي ضغطي لي على ابوني ان شاء الله والجرس باش يولي يوصلك اي جديد. يلا حبيباتي الى فيديو قادم ان شاء الله. تصبحوا على خير.